صار للعالم ونيحة وليدك سمي وليدك حيدر لو وديت مع الخيام كلها انت لا ابويا ولي عم الحامة ينزلها انا بحالتي تدرون روح المرض ناحلها يا بدر الدنيا الضاويها يقل حسين مولى وانا للمولى العبد وقل شلون تقبل اول المولى عالعسكر يهد مو فرد فيا لا لك فيا تسد لو راح ورد عمك كافي زينب من نخت اخوها راح زاد الهاشمي ركاب وتملك الشاطو شل عبيده لعلق مسحيا بالشط يم الخيمه صحيا بالشط يم الخيمه صحيا بالشط يم الخيمه صحيا علي الكرة سيد محمد نعم حشمتي سيد محمد والنعم هلا بالزاد علي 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 اللي هو هناك من موصل وصد الزودي علي هلا من عدنان حاوي الشرف والنوماس او سيد محمد اللي تحكي كل الناس غيرتكم شرفكم تاجكم عباس غيرتكم شرفكم تاجكم عباس وبالملعب يا زود السادة علي الكرار وبالحسنين الله يعرف هبته وقال يا فاطم ادخل البيت وعلى الرادته حتى قصد الناس تدري الكعب حادر جابته واضطر لي هسه على الطوفة لي هسه على الكعبة روح بعينك انت وشوف سند موجود ومبين من تشاهد على الطوف بيت الله انولد حادر ومن فاطمة من الخوف ظلت بالكعبة لولينة بقت محتارة ذيك الناس بيوم اللي انولد حادر ليشو السبب قالوا بيت الله العليم طاف اجت متأسد فرحانة وسمعت من الله الخبر حادر بالكعبة تجيبينة الله صاحب صوت يملك السماء وعلى الارض طاير خبر عند فاطمه طلقت بحادر علي وحام الحمام مطر البيت حيوه حمود برباط ميدان برد رباط شويه رجع ميدان بالنسبه اللي ينكر حادر الكرار اسمعني ابن عمي اسمعني ابن عمي اهوش لك هوش ارجع عمو ارجع عمو وحده للعباس وحده لمامك العلي اللي ينكر حادر الكرار خلى يدري ما درى واللي يضد حادر علينا باللسان نكسره كفر علي اسمه ياهو اسمه هو يفسره علي اسمه ياهو اسمه هو يفسره اها وحادر نوما يعرفوني ها بس يعرفوني بدونه ها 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 خيبر شال علم تونا سيف الفقار يسمونه سيف الفقار يسمونه سيف الفقار يسمونه سيف الفقار يسمونه
وكمعني حيدر أحبه وأخينيه في ولاية حيدر سر قرنها وليهم مكني وغض وانطر لعب حد على مريم وانطر الهنطر لما الجدار وانجبت بالبيت حول الولد النعو جابت العفريت اهو ما رادت غيره كعب اختارت حيدر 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 ما رادت غيره قلت لكم الاولاد تعبوا علي حاضر كان تدري وش سعدون طلع من الفوز ويرجعوا رجال ويرجعوا رجال حيدري بالعب لا تقل لي خفت هو الخوف منك خاف وكان الخوف لابني وخايف بسدك وشنه الموت هو الموت منك مات والميت ما وصل حدك كان كان اللي يصرخ بالسماوات مفصل انا الحيدر نزل جبريل بيده تاج الاولياء نزل جبريل بيده تاج الاوصياء ودنك الحيدر وباسر قصته من هو قال حيدر مو من الاسلام ساجد جابت امه ومحسن الرب الكريم طلقت كعبة الله بحيدر ومن فقل الحمل شق حايط الكعبة تسلم ما راد البج حسين راد حسين كون تفور كون اكبر تحس بالفار من يجبل شهر عاشور رصاص المجد والعتبار خلي يتلقى شاجور ومتسيف حسين اصنع يهوز بالسيف حسين اصنع يهوز بالسيف حسين اسمع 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 هذا لورد نهوش هذا ميدانكم لا نهوش الهوسه الهوسه خاطرت على البال واليسال هس بيها وتدل بداية الامجاد روح بعجل وديها انا سمعت بالهوسه وقلت لي بمراضيها قالت الخريسان توديني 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 قالت الخريسان نفسه اسمع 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 يا داخل خلوا غيرتك خلت لي ستي رجالي اسمعني اسمعني اسمع نفسه ولي عرضه لا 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 اسمع هذا وسكن هو بقلاص تحت هذا عجمي ايش بالوسط يا خرب طب عمي اسمعني العلا سويت الميدان شب بابا هجات عجمي حبيبي شمس ها بابا زحيت على ارتفعت علي ولي ولي مو مال القهوه هاي كيف هاي كيف هاي كيف ولي هذا البيت شعر دوبليكس هم فارسي وهم عربي لا تخبط مويانا انت ليش الغابه فيه اي اسمع شوف قلبي كم قهر كم ضم دمار اي اش مذوق الزاد احس الزاد بيمار حبيبي در غيابك شدم بيمار طبيبا بس دي ارجع علي فذكرة يا ابو محنة يلي اسمك ليل عيد او يا دي عزبان دنكر دي بارة ديقار ليل عيد انغز زجرك شيدم حتى صارت ليل عيد وحد جميع اعضاي تشمى مساهرات هات يا قلبي على العسبات اذا توصل ضريح حسين حب عتابه وطوفه واقصد للقمر عباس زوره ومر على جفوفه المخيم بخربتك عندك لوسه بس لا عمي مرتبه 30 راح تصير اقول لك بغيرتك وغيره العباس وزينب بالطب الميدان الشدهه 30 حكيميه لك ابن العراق والخوزستان الشدهه لي خلي يطلع مال اذا توصل ضريح حسين حب عتابه وطوفه واقصد للقمر عباس زوره ومر على جفوفه المخيم يرد الروح المخيم
يرد الروح. حريم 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 او تل زينب تشوفه اها ويحكي لك حاله وعن خياله ها انا بيا حاله فوق تل زينب يوتيوب علاو الهولندي يا العربي دنجدك وانت تدرب هاي او شجرة الخضرت خضرت من الماي اذا ما من ورق ما من حضر حفياي انتم شجرة نوفي بيها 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 الكلام خلي يصير على اهل البيت جزاكم الله خير بالسماء قبة محمد بالسماء والقبة هاي تنورت من فاطمة عمي منصوبة هالقبة بعرش حامل حمة وعرش الله بحيدر يتلال هلا بيك هلا بيك هلا ابو صالح توش ابو صالح هسا احكي لك وش سويت عمو غير كمان وش سويت هو كمان العرب قالوا من تسولف او كون حكيك بسند او دوم امدح بالنشامه بحقهم الملعب شهد الهوسه كارت حمل ضبها او دمها حار وما برد يا زال اسمع لا ترخيها يا زال اسمع لا ترخيها يا زال اسمع لا ترخيها قال لا تبكين زينب خوي عندي وهمنا تنام دول بيرق حطاها تنام دول بيرق حطاها اسمع يا ولاد العباس ارجع ولا تطبون الميدان هذا يصير ميدان على الخدمه
اللي صاروا رجعوا ورا شويه اللي صاروا لا تكون قدام حاطين يصير ميدان نحن حلو حلو هذا ميدان هذا ميدان اسمع بضرب اسمع علي ابن حيه لايق الشك هذا لبسي هلا بي انا عرب وعرب ابوي اولو صدر يوم المراشك على الموت تفايا فوي عاين التاريخ اكشف انا خلك وانت اخوي عاين التاريخ اكشف انا خلك وانت اخوي يلي بيك انشدت شفيتي على الذل ما نغمض عين حلو وام العلا ربطنا الهسه الخصم يرجف خوف من يسمع بهدتنا زوجنا ويا بنت الطوف والبارود خلفتنا زوجنا ويا بنت الطوف والبارود خلفتنا والطوف للطوف الشيله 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 والطوف شوفت نشمي اسمعني محمد اسمعني نشمي بين اخوته وللاسف بس من حكم او جيه فقير وبيه بخالي معلقين عليه فقر بعد خاله لجل تبقى البومة بومة والصقر يبقى مصقر والحر يولى الحر مقيولة ما فقير البيه بخالي او دم بالعز ينفقر بس فقير القام بيده وحين سليحان الصقور اتبسم بوجه اللي يزورك او شيل راسك وابتشر اسمك بالزين يعرفونه زين اللي يحمد الخوان واللي يحمد يحمدونه او لولتش الزمان وطاح طايح ما يخلونه هاي لحلي العراق الحمل ينشال بحل عراق او اجانب ما يشيلونه وطاح ابن عراق يشيل وطاح ابن عراق يشيل وطاح ابن عراق يشيل وطاح الحمل قالوا هلا تشيله على الكوت على الكوت ابن عمي هو حماده كوت الكوت على الكوت ابن عمي هو يسوى المدح نمدح بيه اللي يسوى المدح نمدح بيه ولجل على المنايا نفوت ومثل عين الشمس معلوم صيت رجال هالي الكوت طفلهم يوم صار زماط طفلهم يوم صار زماط ابد ما قال فيه نفوت لا خاف لا هابت روح لا خاف لا هابت روح لا خاف اسمعني يا ابن عمي كلمني يا ابن اولدي يا ربي بديوان ما حد يقدر يعوفه اولدي لو شال بيده سلاح يموت الخصم من خوفه اولدي من شد مقطع الخيل يا الرعنان هجفوفه لا طاح ولا زل قدري الى لا طاح لا زل قدري الى لا طاح لا زل قدري الى لا طاح حياك وبعد حياك الحمل ما خلوني انا هوز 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 الهوز عندي واحد اجيب يم ياك الحمل الحمل قالوا هلا تشيله
الحمل قالوا ينزلونه عن الحجر هوس هوس بس بلا تلعب شبك الحمل قالوا حلا تشيله وما يهمون بصقر قول عمي وعفية بالمعاف أهله يفتخر بهم يظل لا تلمهم من تسولف والله منطيك العقل ها وخليهم هبة ها وطرواهم جيبة ها ولو صارت نبيح لك ما تغبت بالحلم لو صارت نبيح لك ما تغبت علي العايد يعرف علي العايد علي العايد اسمع يا الخصم شنقول هيك احنا العرب شجعان اهل نقوه وشجاعه وزود واسال حومه الميدان طلق بني وصبرني يصير ومن نعشق عشق معدان خط احمر لا تتدنان هوسه والجواب ودي اعد أعد بسبحة الخوان مثلك ربح ترسوها لطموها بمعالي وطيب بخيط الغيرة شدوها تدريش قالوا العدوان يوم السبحة شافوها مو سبحة كلاشين بالعيلة سبحة اللظمة تبجف خير كل خرزة تعد ريال ثمنها هواي ما ينغاس والله تندم العيال بتشوف بتشوف تشريم تلوك ابد ما تلوك للحيال هي اللي قدها يزجيها ها بعيله يراويها ها غيره يراويها مو سبعك لاشن بالحومه مو سبعك لاشن بالحومه مو سبعك لاشن بالحومه مو سبعك لاشن بالحومه اسمع يا واسم هوسم الساحه هو ستوي اللي عندها له انا ابن الهور والمدوار وانا ابن ثورة الجيران عمود قول سالم سالم والله سالم والله انا ابن الهول هاي بابا لا يهونكم يقشوكم والله والله سالم اهل البيت احسن نخلة الجيران وانا ابن التمرة القصة ابو فوز استمان حبس نهار الحبس والله يا طلعت ونزلت علينا منا ونعم ودمه هم تحدني أهاد دم ما يبرد حارب حارب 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 الوسة مطلوبة كل شيء زينب بالزياد اخوك بقصته من جابله وطقه عم مو عادي اخو لو ينفلك بالفون اختك مم وتنفلقه عمي يا زينب قولي هذا مو صواب قامت بتعلم من الهضم مختنقه تقول له من يا ولد قال هذا صواب اخوي ولو شفرة الخيل يفترع خلقه مو من يوم 200,000 والفيه اخوي لو شفرة الخيل يفترح خلقه لكن من خيط اختاب وقلو ماس ونمط ابن الفحل عرجه يطرق الصته ويندب يا زينب اشتردي لنا روحي وبروحك صاحب جنيت جنيت وما عرفت اجني هلو خشت النعوميه اسبح بسبحه يسار
ما تقول بس البنات سن ما تقول سيف الماشي قف الهام يوم الدور غير عصات جداوي يسمونه اها الطوب من اهل اجسام طبيب طوب من اهل اجسام طبيب طوب من اهل اجسام وصاني وصاني ابوي العود ووصيته بقلب الفول لو عفت اصلك من قولي يدي لو عفت اصلك من قولي يدي لو عفت اصلك تم التوحيد من قولي يدي لو عفت اصلك عروس معدل الاهواج بعد مش ماضي بس تعلق والله هسه بابا على كنت يا ولد مزبورين يا ولد خدها شط العرب مية قصيبتها المحضرة وعين عمول أدري والله شنو بالسياسة ها عبادات لا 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 عروس مخدرة القهوة نصرها بالباب صار لها عريس بعد ساعة للزفاف ظلوا ما عرف فيه هذي تحت وخاف حجيك تقدر تقدر من فلوس تصير تاجر تشتري البصرة أو تقدر بالدراسة تروح فوق وتكشف الدرة علمي بس اعتقد ما تقدر انت تصير سيد وامك الزهرة عمي انت تصير سيد وامك الزهرة اها والناس بيدك تحلب بين الناس يسد تحلب بين الناس واليوم اسجل للمراجل ملحمه هاليوم خبره اليوم كل من ما درى هاليوم ادب للميمنه على القيصرة هاليوم راوي الخصم شمرة حيدرة هاليوم راوي الخصم شمرة حيدرة اجا زينب ولقت عباس وقال لها سوي كفر شوما مكومه وعباس بدم فطلحوهم عباس بدم فطلحوهم عباس بدم فطلحوهم عباس بدم فطلحوهم عباس بدم اسمع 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 هذا بيت ما
هذا بيت عندنا واحد صديق مطار عليكم من اصفهان جاينا هسه كلفني يقلب بيه تم احكي لي واحد من هذول الدرجومه وهوسه وحده مني وهذا الختامي هلا بيه لا صراح الموت كابر ستار بسرور هوس والنعم صراح الموت كابر ما هبت لا او عدو بدون تطع بدلال شخص نابت ما هبت لا ولد اسمه الهواز وهاي هي وصيت الكل اهل يعرف اذا شالوني بالتابوت لذ الابد لا تقبلون ام ننتصر ام نموت عجب براية الاهواتي جبتوني شباب الكوتي اشتدي احنا من نصل العروبة احنا من نصل العروبة احنا مو مستعرفين او ندخل بين العروب احمل نقول احوازي البطل احنا من نصل العروبة احنا مو مستعرفين او نفتخر بين العروب احمل نقول احوازي للبطل ما نطق هامه وحق سيد المرسلين هيل حق قوانا قوانا حق قوانا ولو عموت السبع مرات بدون هالشم جفيتي هذا انا الاصل عربي عرب عرب واتفاخر عربي ما دام الدم بشريان هم يهوون الملاهة واحنا حبينا المناية هم بدهم رفة تلبس واحنا مستورة بعباية نخو ناس تعارج لهم واحنا شناها الجناية عقلنا وما عفنا الساحة كلفوا وسوالف هرب وعملوها فاكر تبح جاية كذب دهر بلان فت عجم مملوه هم بضربة ولسان هم والشر عليه بنات العرب للناموس بدو ومجد عنوانه او عساه يروح اسم فطوم بدو تروح فرزانه عروس النار مش احلام هي من سلساسان فرحان العز هاي هو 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 فرحان يا شوري
وقتها وعالزمان يدور او نحرق عين بي العطش الناعور الملاسم يشبع الشاجور اي طق ما ينطق بجلي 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 طق اسمع ابن عمي يا حمود حتى مين احنا من رضا هنا يلا تعال شوف ايش قاعد مشتكي عندك اي روح عسى تحتقري اسمع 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 الكود بالميدان بد ما تطيح جفيته حسن او ما رد للفزع فد يوم انا عيد عيد على الكوت عيد من جاستك تفضل ابد ما تطيح شفيته او ما رد للفزع فد يوم انا الهاي حفي عبده محمود الجمهور عداد هلا بيك روح انت روح حمود جابه حمود حمود ترى مال قناوها جابه تعال تعال محمود الجمهور عداد نحن البشت والشطفة وسرات أهل المجد ضاوي نور يزود ما يطفى صعبة تفوز كم تمطر ما بكم بصر جفة وما نقدر نترك هالعادة ما نقدر نترك هالعادة ما نقدر نترك هالعادة ما نقدر نترك هالعادة ما نقدر نترك استعلي ابو محمود كفو بيك حجي كفو ابو محمود ابو محمود قلبي قلبي قلبك شقد يدور عليك شبشب قلبي اسمع خالي اسمع روح قلبي قلبي شقد يدور عليك شب شاب مجتمع وبروح لهيب النار شب شاب سمت لش وقت بوسه وقال شب شاب من خدم لبني قزار امرو لباك احسن كنا ولا همنا حج العذال واحنا السافلين انتع يخربنا القلت والقال كفو كفو والنعم الفزع الفزع فزعنا لزلمه وخيال نفزعنا نادو بالحوم نفزعنا نادو بالحوم نفزعنا نادو بالحوم نفزعنا نادو اسمع اسمع لا خذ ابو خالد اسمع محمود أميو
هذا نهجي ومنهلي ومين حسيراً قدرة وترافي الولاية علي واتفاخر بأصلي والعرب قلتم هلي علي ولو حاجة هل بقاح الخصم مرفرف هل العرب عامة هل بقاح الخصم مرفرف علمهم وهل الكرار من علمه علمهم هل نصب معزة وماتوا علمهم هل الماء عيدن في الفاطمية سألت الوصل يمطاها الراح المكة سألت الوصل يمطاها وطاف بصحن هادينا ووصل يمساحة الزهرة ظلمها شاهد بعينا ما عدها قبر معلوم إلها السم في علينا جايمت المهدي دلينا هلا بك هلا هلا يمت يظهر المهدي هلا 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 هو يدلينا بقبر هاوين هاي بضعة الهادي هاي أم الحسن وحسين هاي الظلم قصوها ولحوا بعض طقت العين كم لوعة عيبا ننساها ما أحب على الخاسة الما تنتسب له للبيت والهم لا يجل أشعار بيهن أجر لو سوي جلهم خلقة العفلات والله وديك ارجع لي ورا ولو سمي زينب لما رجت رد الظعن تقول لها يما البنين عندي وصيل بيها وصاني الحسين قال لي يا زينب يا اخويا شكري من ام البنين اللي ربتنا اربعه بدر الحنين فازت ما خسرت برباها فازت بالربا وخلها تشيل الراس بالاولاد الثلاثه والرابع عباس وطالبني وانا ربيته هلا هلا شفت عندك مشاكل والاهل ما ينوجه انا دليك بطريقه الهل جفوف المجي اقصد العباس تلقاه ملوك تكنس بالعدد وظفهم بيد الخطاب يا شفيت عندك مشاكل والاهل ما ينوجي انا دليك بطريقه حلها نجفوف المجي اقصد بالعباس تلقاه ملوك تكنس بالعدد وظف ام بيد الخطارة لو شفيت عن الزمان عليك خيل معجلة اركب الشقرة الاصيلة بغير كحلة مكحلة هناك بنت اصل ترجه وامشي حاف بكربلة وكل عشر امتار تجد نوبة زيان اللي يحمد الخوان واللي يحمد يحمدونه اولا لك الزمان وطاح طايح ما يحلونه الحمل ينشال بالطيبين واجانب ما يشيلونه والطاح من العرب يشيله اسمع انا بدي احكي لك هوسه بعدها لا تفلفك على اهل البيت على اهل البيت على اهل البيت
هلا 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 وجانب ما يشينون بالكود نشي او الطايح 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 هلا لك الضبيد وهشم وعظام اللي يضدهم بالبرية زينة بانا زينة بانا مثل ما أمنا زينة زينة بانا وقلت للي ضربني زينة بانا زينة بانا زينة بانا زينة بانا مثل ما أمنا زينة زينة بانا زينة بانا وخدر كل الفواطم زينة بانا قلت للي ضربني زينة بانا أخت عباس ماني خارجي بصوت الشمر بصوت الشمر يضربني وانا بتم الحسنين وخت ذاك الشهم عباس عضيد حسين يا نعمين هلا كمل سوى سوى بكربلاء تاريخ هلا لما انسبت هذا الدين يا بلد من البدوية ها بلد من البدوية وزع يا الميدان